يا الله. السلام عليكم شباب. شباب الموصين على دجاج مستوى راقي. شوفوا هذا اللون شقد حلو. هذا واحد. هاي الكعكولة نسل شباب، شوفوا كلها نسل، يعني تصير بعد اكبر. واللحية انا مزينها وهم طالع. هذا واحد. شوفوا شباب، شوفوا هاي، شوف هذا المستوى. هذا الثاني، لون كلش حلو. هاي اصغر وحدة بيهن، هاي 4 اشهر ونص تقريبا هيك، وهم الكعكولة مالتها كلها نفس البيبسي. هاي وهذا البطل. شوفوا شباب، شوفوا الكعكولة مالتها نسل، شوفوا اللون مالته قد حلو. شباب الزوج 40، ذني الزوج 40، هيك مستوى وهيك جمالية. التكبة 40 شباب، تكبة 40، الزوج 80. مكان بغداد الحسينية مال راجدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اللي يريد يشتري تواصلوا وياي وان شاء الله ما اقصر وياه. شوف شباب هذا المستوى طبعا جاي يبيعوه باسعار خيالية. هذا موجود عندي.